رجال سمع مرة تبكي وهي مسوية حادث. هاي المرة سوت حادث بالمقبرة وشافها رجال من سوت الحادث، اجى عليها وفتح التليفون وقام يصور ودخل للمقبرة، بس سمع شيء كلش مرعب. اثناء ما جاي يمشي على السيارة على مود يشوف المرة شلون صارت وشبيها ما بيها، وقال لها هل انت بخير، سمع هذا الصوت. You okay? سمعتوا هذا الصوت؟ صوت بمرة جاي تبكي. تخيلوا هذا الشيء، وراح على السيارة وما لقى اي مرة نهائيا، والرجال هنا ظل مصدوم. هاي المرة اللي سمعها تبكي وينها؟ ما لقاها نهائيا. فعاد المقطع الفيديو مرة ثانية وراح على هذا المكان اللي سوت بيه الحادث هاي المرة، بس المشكلة مو هنا، المشكلة سيجوا الحادث او المقبرة كلها وماكو اي سيارة وماكو اي شيء بالقاع. يعني تخيلوا يا سامح الله يصير حادث قدامكم وتلزمون التليفون وتقعدون تصورون وما تلقون اي شخص بالسيارة نهائيا. هنا شنو راح يصير موقفكم وشنو الشغلات اللي راح تسووها اول ما يصير هذا الحدث قدامكم؟ اكتبوا لي بالتعاليق، ولا تنسون هذا حسابي الجديد، اتمنى المتابعة.